السلام عليكم. اليوم عندي طفل تاع ولدي، جاب bulletin، جاب bulletin تاع قرايه. انا نقري والمعلمه تقري، انا نقري في الدار والمعلمه تقري في الدار. شوف، ولا ضربني ب700,000 قشه، 700,000 araignée و Lacoste ب700,000 ضربني بها. شوف، الرياضيات دا واحد، ده 1/10. اللغة العربية، اللغة العربية 1.5، ها 1.5. هاك شوف، راه ضربني ب700,000. دروك انا كي نهضر معاه يقول لي ما فهمتش. دروك انا خاصني واحد ولا وحده تجي تفهمها، فهمتها فهمتها. والمحفوظات واحد، واحد، 1/10، ها واحد. انا خاصني دروك est-ce que القش تاع العيد يلبسها ولا ما يلبسهاش؟ انا هنا راني نخمم، عندي 10 ايام في يدي وانا نخمم. هو ما غاديش يلبس القش تاع العيد، الا بغات جدته تشري له الله يسهل عليه. المهم انا قشي ما غاديش يشري، ما غاديش يلبسه، وغادي نصاصيط نحمرهم لها اليوم. واحد في الرياضيات، واحد في العربية، واحد في المحفوظات، وزيد يعرف البنت برك. البنت ولا اللي جاب فيها 6. هيا وخبروني من بعد في commentaire. الله يفتح عليكم. خاص غادي نطيبها بالهراوة على واحد واحد واحد. نص عام وانا نقري فيه، وما تقري ومعلمة تقري، وبعد قال لي ما فهمتش، ما فهمتش، مانيش عارف. هذا اللي باغي يفهم، اللي باغي يفهمه، اللي باغي يفهمه ويفهمه شكون؟ مانيش فاهم. خبروني الله يفتح عليكم.